السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواني واخواتي الكرام، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده استكمالا لموضوعاتنا اسرار وفوائد الاعشاب الطبيعية مع اخوكم ابو زياد من قناة شاهد وافهم متعلم مع ابو زياد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا على الحبيب يا جماعة، صلوا على الحبيب قلوبكم تطيب، صلوا على الحبيب شفاء بلا طبيب، صلوا على الحبيب شمس لا تغيب. النهاردة إن شاء الله رب العالمين أدخل في الفيديو على طول عشان ما حدش يقول ده بيطول ده بيعمل. النهاردة الناس اللي هي بتعاني دايما من الشخير بالليل. آه كل ست بتعاني من شخير الزوج أثناء النوم. بيبقى فيه ازعاج، في واحد ما بيحبش صوت الشخير ده، يقول لك انا مش عارف انام من الشخير فلان اخويا او اختي او الكلام ده كله. طب ازاي احنا نتغلب على مشكلة الشخير دهيت؟ هنجيب لكم وصفة مضمونة لإيقاف الشخير للأبد بإذن المولى عز وجل. تابعونا، يلا بينا نعرف ايه هو السبب. نستكمل مع بعض إخواني الكرام. السبب الحقيقي للشخير بيبقى فيه عدة أسباب. لو كان السبب بتاع الشخير ده يعني الانقطاع النفس، لأن في ناس بينقطع النفس بتاعها أثناء النوم وتحس كده اللي هو مرة واحدة كده، يعني يقول لك أنا نفسي راح مني. ده ممكن في ناس بتستعمل، الناس اللي معاها والناس اللي ممكن تقدر تروح وتيجي، جهاز تحسين النفس اللي هو بيبقى فيه اسطوانة أكسجين، أعزكم الله وربنا يشفي كل مريض، ما توصلوش للمراحل دهيت. بيتحط على جهاز تنفس عشان يظبط الأكسجين اللي داخل للرئتين والكلام ده، بياخد جلسات باسمه جهاز تحسين النفس، ولكن بيبقى صعب اللي هو بيكون متواجد معانا. طيب احنا عايزين نعرف الاول السبب الرئيسي للشخير. الشخير ده يجي نتيجة لايه؟ اعرف السبب وبعد كده اعرف العرض وبعد كده اعرف العلاج بتاعك. هو فقدان القوة البينية او القوة البنيانية الخلفية للحلق. الحلق من جوه يا جماعة، الزور بتاعنا الحلق من جوه، القوة بتاعته ما بتبقاش فيه تماسك، بيبقى يعني بتزيد يعني زي ما بيقول ايه، اللحم اللي جوه في الحلق، في اخر الحلق من هنا عند لسان المزمار بيزيد في الحجم بتاعه. فقوة بيزيد مش بقوة، بيزيد بترهل، بيزيد يعني ده الايه المعنى البلدي، بيزيد بترهل جوه، بيبقى داخليا بيبقى في حالة ترهل للقوة البنيانية الخلفية للحلق. ودي بتسبب اهتزازات لما يجي الإنسان يتكلم، بيبقى فيه جوه تحس اللي هو مخنوق، تحس اللي هو الحتة الزيادة دهيت بيبقى يحصل فيها اهتزاز. طيب احنا طبعا أثناء النوم الإنسان هو مش حاسس بنفسه، فالنفس داخل وطالع، مع دخول النفس وخروجه ودخوله بيحصل اهتزازات، بيحصل موضوع الشخير لان الجزء اللي هو زاد جوه بيعيق دخول الهواء بسهوله. وتعرف هذه الاعاقه زي ما قلنا بانقطاع النفس الانسدادي النومي. اثناء النوم تحس كده الانسان يقول لك انا بنقوم فجاه كده من النوم تحس اللي هو هيموت، تحس اللي هو هيموت، وده نتيجه لانقطاع النفس الانسدادي النومي بالجزء اللي هو زاد المترهل اللي هو في آخر الحلق. كمان ممكن يكون مصدر الشخير مش مصدره من فوق من هنا، ممكن يكون مصدره البطن. البطن ازاي يا عم الحاج؟ يعني البطن تحت، اللي جابها فوق عند وجدوا العلماء ان هو اذا كان ليك بطن كبيرة او عندك زيادة في الوزن، الزيادة في الوزن ديت طبعا بتعمل كرش. الكرش ده بيبقى يعني كبير قوي لتحت او يعني زايد عن حده. الكرش ده بيضغط على الحاجز عندنا اللي هو تحت عندنا، ان هو تحت في اسفل البطن، بيضغط عليه الكرش لما بيضغط عليه طبعا بيضغط على الجزء العلوي بتاعنا، فبيضغط على القفص الصدري وعلى الرئتين، وبيعيق طبعا كمان
بيتعبك اثناء نومك، ما بتاخدش راحتك اثناء النوم. كمان بتوجد علاقة طبعا كده بين البدانة وبين الشخير. يبقى احنا بقى علشان كده نخفف من أوزاننا يا جماعة. زيادة الوزن آفة كبيرة إذا كان عند السيدات أو إذا كان عند الرجال. وكمان الشباب الصغير، تلاقي الشاب بياكل حلويات وسكريات ورز ومكرونة والكلام دهوت ومش قادر يمشي. يعني شاب مش قادر يطلع السلم، شاب صغير، مش هقول لكم الكبار. فانتم قللوا من اوزانكم، واحنا شارحين الكلام ده هو ازاي تقلل من وزنك بصوره بالصيام المتقطع بالكيتو بالكلام ده هو كله قايلينه. وان شاء الله هنسيب لكم الفيديوهات دهيت في صندوق الوصف ان شاء الله رب العالمين. فيا جماعه لو كان في الام كمان في الاعصاب بتاعه الرقبه، ده نتيجه لنقص فيتامين B1، واحنا قلنا الكلام ده هو قبل كده في فيديو سابق، بيؤدي طبعا برضو الى حدوث الشخير. الاعصاب بتاعتك بتبقى تعبانه وتلفانه في الرقبه، ده برضو بيعمل موضوع الشخير. كمان الناس اللي عندهم السكري بيبقوا عرضة للشخير، لأنهم أعصابهم بيبقى عندهم تعب شوية في الأعصاب نتيجة لمرض السكري. من الآخر أنا بقول لكم يا جماعة، من الآخر قلل وزنك، قلل سكرياتك، أعصابك إن شاء الله هتكون بخير، هتتخلص من البدانة، الهواء هيخش للرئتين بسهولة، هتحس بحيوية إن شاء الله رب العالمين. حاول تحصل على فيتامين B1 اللي هو الثيامين، حاول تحصل عليه زي ما قلنا قبل كده، موجود في الخضروات الفريش، موجود في الألبان، في البيض B1، موجود في الكبد، في اللحم البقري، الكلام ده هو كله. فقلل وزنك، هتحافظ على صحتك كلية، مش موضوع الشخير بس، في كل حاجة في الجسم. تحافظ على ما يجيلكش الضغط، ما يجيلكش السكر ان شاء الله. ان شاء الله ما تخشش في متاهات باذن المولى عز وجل. ربنا يشفي كل مريض يا رب العالمين بيشتكي. اللهم اشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما. واكيد عرفنا ايه هي الوصفة المضمونة لايقاف الشخير، عرفنا السبب وعرفنا العلاج. اتمنى من حضراتكم اللي انتم ما تنسوناش بقى باللايكات وبالتعليقات الحلوة، وتشيروا الفيديو لاكثر عدد من الاخوة والاخوات عشان يستفيدوا. فيد واستفيد. شكرا لكم على حسن الاستماع. كان معكم اخوكم ابو زياد من قناة شاهد وفهم متعلم مع ابو زياد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.